عمرها خسارة الصبية اللي ما رح تاخد من هيدا الموديل من العباية النسائية اللي توفرت عنا. شوفوا جمال التفصال مالتها، الله على التقل والأكابرية. شوفوا صبايا قديش حلوة. طبعا هيدي قطعتين مثل ما شايفين، القطعة الداخلية على شكل فستان نص ردن ومعه حزام، وهيدي القطعة الخارجية يلي بتكون بشت كتير ناعم كتير تقيل. طبعا هيدي النعومة والتقل ما بيفهموا فيها إلا أصحاب الذوق الراقي، لأنه هيدا التقل والأكابرية كله مجتمعة بهيدا الموديل. أنا انغرمت بجماله، الله شنو هالجمال كله. شوفوا الستراس اللي بيها قديش ناعم وحلو، طبعا كله ستراس أصلي وقماشة بتكون high quality. توفر عنا بعدة ألوان، طبعا معهم شال. شوفوا جمال الألوان المتوفرة عنا. في عنا هيدا اللون الفيروزي بياخد العقل، اللون الفيروزي قديش حلو مميز. متوفر عنا كمان هيدا اللون الأحمر اللي كتير تقيل ومرتب، بالإضافة لهيدا اللون الزيتوني اللي بياخد العقل. تعالوا نشوف باقي الألوان. عنا اللون الموف، لون كتير مميز وحلو. في عنا كمان هيدا اللون الجوزي، شوفوا قديش حلو أكابري. باقي عنا لونين كتير حلوين وهنن اللون السمائي، بتعرفوا انتو جاي الدنيا صيفية لازم نلبس ألوان فاتحة، وكمان هيدا اللون يلي بيناسب كل الأوقات اللون الكحلي. توفر عنا بقياسات عادية وقياسات خاصة، ونحن عنا توصيل لبغداد والمحافظات، لهيك ما عليكم إلا تطلبوا أي شيء بيعجبكم عبر الأونلاين.